علم 4 لصوص أن هناك رجلا في القرية ينوي بيع خروفه، فذهبوا إلى الطريق المؤدية للسوق. جلس واحد منهم في بداية الطريق، والثاني في ربعه، والثالث في منتصفه، والرابع بعد منتصف الطريق. بعد حين مر صاحب الخروف من جانب اللص الأول، فقال اللص: لماذا تجر الكلب هكذا؟ فرد الرجل: هذا خروف وليس كلب. وبعد مسافة مر الرجل باللص الثاني، فسأله اللص: يا رجل، لماذا تربط الكلب هكذا؟ فتأفف الرجل وقال: هذا خروف، أقسم أنه خروف. تابع الرجل سيره، وبدأ الشك يتسرب إلى عقله. وبعد مسافة مر بجانب اللص الثالث الذي تقهقه قائلا: لماذا تربط الكلب وتجره خلفك؟ صدم الرجل وأصر على مواصلة طريقه وهو يحدق بخروفه ليتأكد أنه ليس كلب. فجأة ظهر اللص الرابع، فألقى السلام على الرجل بوجه بشوش وقال له: كلب جميل، ومضى مبتعدا. هنا تأكد الرجل أنه يقود كلبا وليس خروف، فليس من المعقول أن يكون ال4 كاذبين. فك رباط الخروف وأطلق سراحه، وعاد إلى المنزل يبحث عن خروفه الذي أمسي عشاء على مائدة اللصوص. وهكذا يفعل الإعلام بعقولنا، يكرر الأكاذيب ويزيف الحقائق حتى تبدو وكأنها حقائق لا تقبل الجدل.